ثق ولا تخف يا ابني، سأعوضك عن كل ما أكله الجراد. لا تنظر إلى جروحك كي لا تمزق نفسك أكثر. انظر لي يا ابني، لأني هجبر خطرك المكسور، وسأهون عنك حملك وأحمله معك. لأني لا أتركك أبدا، وسأشفي جرحك الذي أغلق عليه بلا شفاء. سأصنع لك كل شيء جديدا، يحمل لك فيض التعويض والفرح والبركة والسلام. ثق يا ابني إن كل ما يصنع لك هو بحكمة مني، فهو لترتيب أفضل لحياتك. وسأعوضك عن كل أيام الحزن بكل الأفراح. لا أهملك ولا أتركك، ومراحمي تسندك في كل صباح. عيني عليك فلا تخف. سوف آتي بعد ليل الصبر الطويل لأحقق الوعد وأغير الحال وأعوض الصبر. هانت يا ابني، ثق إني أنا معك، والذي انتظرته منذ زمن وصبرت من أجله سيأتي عن قريب ليغمرك فرحا بتحقيقه. فأحلامك مؤجلة لخيرك، لكنها غير منسية أمامي. لا تخف، تمسك بيا. سأنهي يوما ما كل صراع مهما طال وقته، وسأحسم الأمر لصالحك. فكل ما يعمل لأجل خيرك وفرحك. ثق يا ابني، سيكتمل فرحك. لا تخف، كن مطمئن القلب ولا تنسى إيمانك. إذا كنت تؤمن اكتب أمين.